بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على محمد وآل محمد. ألا لأن كرمك أي ربي يجل عن مكافات المقصرين، وأنا عائد بفضلك هارب منك إليك متنجز ما وعدت من السفح. أمن أحسن بك ظنا إلهي أنت أوسع فضلا وأعظم حلما من أن تقايسني بعملي أو أن تستزلني بخطيئتي. وما أنا يا سيدي وما خطري، هبني بفضلك سيدي وتصدق علي بعفوك، بعفت بما صدق بدم و بلا جانم. بازم یک صدا فریاد بزنیم الهی علاف، الهی علاف، الهی علاف. وتصدق علي بعفوك وجللني بسترك واعف عن توبيخي بكرم وجهك. سيدي أنا الصغير الذي ربيته، وأنا الجاهل الذي علمته، وأنا الضال الذي هديته، وأنا البديع الذي رفعته، وأنا الخائف الذي آمنت، وأنا الجائع الذي أشبعت، وأنا العطشان الذي أرويت، والعار الذي كسوت، والفقير الذي أغنيت، والضيف الذي قويت، والذليل الذي أعززت، والسقيم الذي شفيت، والسائل الذي أعطيت، والمذنب الذي سترت، والخاطئ الذي أقرت، وأنا القليل الذي كثرت، والمستضعف الذي نصرت، وأنا الطريد الذي آويت. أنا يا رب الذي لم أسترجك في الخلار ولم أراقبك في المنام. أنا صاحب الدواء العظمى، أنا الذي على سيد اجترى، أنا الذي عصيت جبار السماء،
الذي أعطيت على ماس الجليل الرشام أنا الذي حين بشرت بها خرجت إليها أسرار أنا الذي أمهلتني فمرعوت وسترت علي فما استعيت وعملت بالمعاصي فتعديت وأسقطتني من عينك فما بالت فبعلمك مهلتني وبسترك سترتني حتى كأنك أغفلتني ومن عقوبات المعاصي جنبتني حتى كأنك استحييتني إلهي لم أعصك حين عصيتك وأنا بربوبيتك جاهد ولا بأمرك مستخيب ولا لعقوبتك متعرض ولا لبعيدك متهالب به وعده‌ها و تهدیدهای تو بی‌اعتنا نبودم مولای من نه هرگز چنین نبوده لابد مدامیاد پس چی شد مرتکب شدی اعمالی رو که نباید لکن خطیئتون عرفت و سولت لنفسی و غلبنی هوای و آننی علیها شقوتی و غرنی سترک المرخام علی فقد عصیتک و خالفتک بجهدی فلانا من عذابک من یستنقذنی و من عید الخصماء قدر من یخلصنی و به حبل من اتصل ان انت قطعت حبلک عنی فما سوتا علی ما احصی کتابک من عملی الذي لولا ما أرجو من كرمك وسعة رحمتك ونهيك إياي عن القنوت لقنت عندما أتذكرها يا خير من دعا هدى وأفضل من رجا مراج اللهم بذمة الإسلام أتوسل إليك وبحرمة القرآن أعتمد إليك وبحكم النبي الأمي القرشي الهاشمي العربي التهامي المكي المدني
أرجو الزلفة لديك فلا توهش استينا سيماني ولا تجعل ثوابي ثواب من عبد سواك فإن قوما آمنوا بألسنتهم ليهجنوا به دماءهم فأدركوا ما عملوا